زيها أبزي أزلها ودي سيارة عشان كي حسكوان صنيحة صحيف كالي ناي كاربنترز دلموني كم يجرب خمو أتيل كاني كاب سويدني خمس زيها ون كل محجر أياد نبوركو الحمد لله مزيات اللي نع هاي لين داقوي خمس زي هريكا إذا حجي ناي كاربنترز بحال أبز عدد اللو مالتي سمرتي زيوم إذا عدد مهار وايد وخانا سكون مهار زخلي أنت أتثات قراري تصوم دخونا نقدر تصرفوا مالتي كم زي حدا لها رأيوا كل جزء الله بيت تبيت تمرتي توم هار الله chair and table coffee لهم دم هار ومخنياتو كل تمرتي من باب المصحفن زي اليو يلن guys please تا من باب المصحفن تا جي سي اس ماتس and English دبلوكم تا level 2 ماتس and English دبلوكم أزي أقداسيتها أبعدنا نزل سر حساب بقى قرص قابلوا يددالوا وابزجن كل بتمرتي تسنيو إذا قال لكم سألتات من البات نيستاتون كتسألوا تخونوا I don't know I felt on it إذا أنت تسات قراريت أمور الله بزر أيوة أبزي أخاريت أنيه زي أخار أيوة إذا تسات حاجة قراريتكم زي كم ممهر تقوموا لي تعملوا جوروه أبزن هلكم أنت تسات قراريتهم ممهر كأبزي الله تو كمبيوترو بزي أجرن دام مهارة أبزي تات ندات صحافة إيو كل بتمرت تسنى إيو أبزي عد زخانة سراح تمرت زلوا ولا زي بلو بعد ما يكمل يقولوا تلي إذا تات مالت إذا حجر أيوة تي ليفل دبالكم تي ليفل حجتها العلد بلتاجن أو هي بس أحكمون تقولون إذا لا تحكي أهلكم هذه تي ليفل تا ليفل 2 إنجليش مات مسمس أخمن وجي سي إس مات إنجليش مسمس أخمن تا دحري أدلة تي ليفل حجي ليفل 3 مالتيو anyway وي أي ليفل وي تي ليفل قبل تسمي أخمني ليفل 3 مالتيو إت ليفل 2 هات مات إنجليش هذا لا ينبلوكم دلنا so anyway عميت كتكون تسفى قبر تا level 2 ماتس ان انجلش بليز امطوا بزي بو بقى حدا هين زي بالسب غيرهم سز حسبهم كنا يكلنيو دكان كيدو انجيت هغزا يكلنيو انجيت شو يفلطن يمدلو ادم يكم دغلو صلي እዚስ ናይ ጉልበቲ ንምንታይኹም level 2 አምጹ ትብሎም እንግሊሽ ማትስ ምስበልኩ دكان كيدم سي فلطوا ديم تخغزا دلو ንብረት ዝኾነ ሕብርታት ዕቁኑ ከለው ስፈልጥዎ ديم ዓቂኖም ከም እዮም ኢሎምኒ so please እታ level 2 አምጪሁም كالايت هاد بلنا هاني بلنا هات ودي أبتواجه أفعالي كسرح خلوه يلني إذا بدي تمرت الصرحو قلبتهم بهدي تك مواجه أم قلبتهم سبوريلو ورأس لزي بلهم وتوم سبور أتجن عبيتي كامبين تسوعوهم دخل كن تسوعوهم زخون عبيتي جزاء صرح خلوه سبات تسوعوهم سبور أصل زخون الشمال لهم واجه على عليهم دخفوا ليلني بتشكابنا ونحط أسرح لهم كم مسرح كم زر أسرح عندي وخلوه تبلتهم بتروحوا أخم تستخدموا لي سو تا تدليكم اشتينا ماتسن إنجليش بليز أنتوا من تان كنت عمركم نابرة so all the best I hope زي حاجزات كهتكون أبزل لها يختم عليكم دل لها يفلتني همنا construction course يدلي تبلم إذا خيرنا أنا هنحكي carpenter فريق كلها and that's it بروح معلتي ciao ciao